قاتل له كل الوجوه في العتمة المبهرة، يمناي جسر من رؤوس أحبابي، ويمناي غابات أذرع مقطوعة. طلعت من سوريا لأني خايفة أبداً. أنا السوريين بسوريا هن اللي طلعوني مشان كفي رسالتهم. أنا طالعة من سوريا من شان الدم السوري. مهما اختلفنا، مهما كانت توجهاتنا السياسية، مهما كان شو ما كان، نختلف على كل شيء ونتفق على حب سوريا، سوريا الموحدة الواحدة. وهي لنا وما هي لبيت الأسد، عاشت سوريا ويسقط بشار الأسد. واحد واحد واحد، الشعب السوري واحد.